أنسى، كلنا ننسى. هل تريد أن يستغفر لك أناس وأنت جالس؟ والله أريد. هل تريد أن يستغفر لك قوم ما عصوا ربهم أبدا؟ الله، استغفروني أنا؟ نعم. تعرف كم واحد؟ 70,000 يجلسون يستغفرون لك من الصبح إلى الليل. يستغفرون لمن؟ لك أنت. كيف؟ أخبرني يا شيخ، علمني. 70,000 ملك جالسين من الصباح إلى المساء ما عندهم شغل إلا الاستغفار لك. إذا أردت أن تعلم ما هذا العمل، أقول زر أي مريض، عد أي مريض 5 دقائق، مر على المستشفى وزر لك مريضا، يوكل الله لك 70,000 ملك يستغفرون لك حتى المساء. طيب لو في المساء يستغفرون لك حتى الصباح. طيب لو كل يوم لك هذا الأجر. لكن أين الذين يفكرون؟ فرص. تريد أن تكون غنيا، هذا الغنى الحقيقي. ضيعت الناس، والله ضيعوا. شو يضرك في اليوم 10 دقائق؟ يسأل النبي عليه الصلاة والسلام أبا بكر، يقول للصحابة جميعا: من أصبح منكم اليوم صائما. طبعا لا تقول لي هذا رياء وإخلاص، لازم يجاوب اللي صايم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يسأل. قال: من أصبح منكم اليوم صائما؟ قال أبو بكر: أنا. من أطعم منكم اليوم مسكينا؟ قال أبو بكر: أنا. من عاد منكم اليوم مريضا؟ قال أبو بكر: أنا. من اتبع منكم اليوم جنازة؟ قال أبو بكر: أنا. أظن لو استمر السؤال لقال أبو بكر: أنا. قال: ما اجتمعنا في مؤمن في يوم إلا ودخل الجنة، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. أعطيك شيء يمكن يفوق هذه الحسنات اللي ذكرتها كلها، شيء تقوله بأقل من دقيقة، إن أخلصت يكتب الله لك فيه أكثر من 1,000 مليون حسنة. هذا حديث. أكثر من 1,000,000,000 حسنة وانت جالس الآن تقولها بعد. كيف؟ أخبرني. لكن وعد كل يوم تفعلها، لأن أغلب الناس ما يفعلونها. من استغفر للمؤمنين والمؤمنات كتب الله له بكل مؤمن حسنة. قلها الآن: اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. فبتزيد قل الأحياء منهم والأموات. وانظر إلى مليارات من الحسنات. تقول يا شيخ ما يصير. يصير، لأن هذا فضل الله، هذا كرم الله جل وعلا، هذا عطاء الله. ذلك فضل الله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.